أخيرا وبدون مقدمات، لعبة فوتبول مانجر 2024 تم إصدارها وأصبحت متاحة على كل المنصات، خاصة ستيم وإبيك جيم. للي بيرغب بشرائها رح أترك لينك بالتعليقات لتحميل اللعبة على ستيم، ولكن أيضا رح أترك رابط آخر لتحميل باك لتصحيح أسماء الفرق، أسماء بعض البطولات، وأيضا اللوجو لكل الأندية التي بالأساس غير موجودة بسبب حقوق النشر وغيرها من خلال اللعبة. بأول فيديوهاتنا اللي حنحكي فيها عن لعبة فوتبول مانجر 2024 اليوم رح نتحدث عن أهم التحديثات التي أجراها فريق العمل على نسخة 2024 مقارنة بالنسخ السابقة. التحديثات طالت العديد من النواحي، أهمها الذكاء الاصطناعي، ولكن أيضا تم إضافة بعض التفاصيل على كيفية التواصل مع اللاعبين، مع وكلاء اللاعبين، ولكن أيضا تم إضافة دور جديد للاعب الظهير هو دور الانفيرتد فول باك. الفول باك هو لاعب ظهير دوره الأساسي هو دور دفاعي، لا يقدم الكثير من الناحية الهجومية. بهيدي الحالة، بحالة الانفيرتد فول باك أو الفول باك المقلوب كما نرى كايل ووكر في هذا الفيديو، سوف يحتفظ بقدراته الدفاعية في حالة خسارة الكرة، ولكن عند الاستحواذ على الكرة سوف يتحول من ظهير إلى مدافع ثالث. إذن القرار قرارك إذا كنت تريد التحول من رباعي خط دفاع عند خسارة الكرة إلى ثلاثي خط دفاع عند امتلاكك للكرة. أيضا الذكاء الاصطناعي تم تقوية الخوارزميات التي يعتمد عليها اللاعب للتحرك لإضافة واقعية ومنطقية أكبر بكثير من النسخات السابقة. مع كرة وبدون كرة التحركات تطورت وأصبحت أكثر ذكاء. أيضا تم تطوير فيزياء الكرة من خلال تطوير مسار الكرة بشكل واقعي، تطوير دوران الكرة، تغيير المسار عند الاحتكاك بأحد اللاعبين. الدوري الياباني أصبح متاح للتدريب للدرجة أولى، درجة ثانية ودرجة ثالثة أيضا، وبذلك يصبح من الممكن إرسال فرق كشافة إلى اليابان بشكل محدد لاكتشاف الخبرات والمواهب. إذا كان عندك لاعب لا تريده في فريقك ولا تستطيع بيعه بشكل سهل، أصبح بالإمكان التواصل مع وكيل أعماله وأخباره بالموضوع بشكل واضح، وبذلك سيساعد هذا الوكيل الأعمال على إيجاد فريق، ولكن هذا الأمر لا ينجح في بعض الأحيان. لذلك تم إضافة أيضا قدرة على اختيار أو توظيف عميل خارجي شأنه ومهمته الرئيسية هو إيجاد فريق لهذا اللاعب بالتحديد بأفضل صفقة ممكنة، طبعا مقابل أجر ومكافأة مالية. واحدة من أهم التحديثات بهيدي النسخة هي إضافة مدرب خاص بالضربات الثابتة. صار بالإمكان الاختيار بين الكثير من الاستراتيجيات اللي ممكن اتباعها بالحالة الدفاعية والحالة الهجومية. مثلا بالإمكان اختيار الدفاع دفاع المنطقة، أو دفاع لاعب للاعب، أو الدفاع مشترك بين الاستراتيجيتين. أيضا بالإمكان اختيار وضع لاعب على القائم القريب أو القائم البعيد، أو عدم وضع أي لاعب. خيارات أخرى مهمة جدا هي ماذا سيفعل الفريق بعد الحصول على الكرة. هل سوف يدافع كل الفريق في المنطقة، إذن سوف يصعد بعدها بالكرة تدريجيا؟ هل سيلعب الفريق على الهجمات المرتدة، إذن سوف يبقى عدد كبير من اللاعبين خارج المنطقة؟ والخيار الثالث هو الخيار المتوازن، يعني عدد قليل من اللاعبين سوف يبقى في الخارج. هذا فيما يخص الجزء الدفاعي، ولكن أيضا في الجزء الهجومي بالاختيار بإمكانك اختيار العديد من التفاصيل. المنطقة التي تريد أن يتم لعب الكرة فيها، على القائم القريب، على القائم البعيد، في وسط منطقة الجزاء. أيضا بالإمكان اختيار الحالة الدفاعية عند فقدان الكرة مباشرة، وهذا نقطة وتفصيل مهم جدا. هل تريد أن يتراجع الفريق كله بنفس الوقت، أو هل تريد أن يبقى الفريق كله في منطقة مرتفعة ويضغط بشكل عالي، أم تريد أن تبقى بشكل متوازن، يعني بعض اللاعبين يضغطون على حاملين الكرة والبعض الآخر يتراجع للتمركز بشكل صحيح. أيضا تم إضافة شيء مهم جدا هو وضع أهداف لكل لاعب خلال هذا الموسم. ونتذكر كلام أنشيلوتي الكثير والمتكرر عن تحدي فالفيردي لتسجيل 10 أهداف في الموسم السابق. اليوم أنت بإمكانك أيضا أن تضع الأهداف
لكل لاعب من لاعبي فريقك لتحفيزهم مقابل طبعا المكافآت المالية. أيضا بجزء تطوير المواهب تم تحسين قدرات الفرق على إعطاء الدعم اللازم للاعب الناشئ والموهوب، وأيضا تم إدراج بعض التفاصيل في العقود سوف نلقي نظرة عليها لاحقا في الفيديوهات القادمة. إذا القدرة على تطوير المواهب أصبحت أقوى وأفضل، إن كان خلال استلامك لفريقك ومواهبك أو من خلال الفرق الأخرى التي لا تديرها بشكل مباشر. إذا العديد من الأمور المهمة جدا تم تحديثها في هذه النسخة، والأهم أعيد وأكرر الذكاء الاصطناعي الذي تطور كثيرا، وأيضا سيساعدنا هذا الشيء في توقع نتائج المباريات السلسلة التي بدأناها في الموسم الماضي سوف نستكملها وبشكل أقوى وأفضل من خلال نسخة 2024. سوف تكون لدينا القدرة على توقع نتائج المباريات بشكل أدق، لأن اللاعبين والمدربين أصبحوا أقوى وأفضل وأكثر واقعية بتعاملهم مع لقاء المباريات وإجراء التبديلات والتغييرات إلى آخره. وما تنسوا أيضا فقرة التحديات، سوف نبدأ سلسلة تحديات جديدة مع النسخة الحديثة من اللعبة لإضافة الواقعية والمتعة أكثر. أيضا ابقوا معنا مع فوتبول مانجر 2024 وقناة المهاجم الوهمي. إلى اللقاء قريبا جدا.